زيد خويا. والله ياك في ال live ولا راك في ال live. احنا ما عندناش العنصرية. زيد زيد انت والدولة. امشي. لا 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 ورا خاربها حبيبي. راك في ال live، هاك ما تهدر، راك في ال live، راك في ال live. قول لهم واش تحب. علاش غلق الطريق؟ علاش غلق الطريق يا اخو؟ علاش غلق الطريق يا اخو؟ زوج ولا ثلاثة نهضروا معاهم. دوك انا جايين. لا جيبوا لنا الماضي. هاهو هضروا مع هذايا. هذا هو مرشي. تا هو ال live. تا هو يا اخو. علاش غلق الطريق؟ واش من سبه غلقت الطريق؟ allez جوز بيبي جوز. صورني ونصورك. ارواح جوز. وين راك انت؟ وين راك؟ الهربين يا ارواح جوز باش تشري. اي انا ما نجوز. ماشي دوك نقول لك اي نحيلو نحى جوز صاحبي احكي بيلعب في روح جوز خلينا نعرف. اغلقها عاود اغلقها. قلت لك يوسف خليت الجزر. كسروا لي بالعاني يا اخو. علاه وكيلك ربي اللي كسروا. علاه. روح وشنو شاف؟ السلام عليكم. كاميركم وسياطكم حقهم. فهمتي يا اخي انت اقول انت نديرهم في الله. سيد صاحبي جوزت انا السيد مريض اونسا. معليش ما تجوز حتى واحد، خلوني نصور. فيلمي واش تقول له؟ قول له كشعب. لا يا يعقوب يا خويا علاش ما كاش؟ قول لي الكورونا كاين، الكورونا كاين باينة باش تقول ما كاش. انت كيف تنطواي روحك باش تخسر روحك؟ ما كاش. يا والما خاوتي، يا والما يا وتهلكنا. 4 ايام ما كاش. يا جمال بلال عطيش هذا كيفاه؟ يا جوز بلال راك تصبر. نحيلو الحجرة. لا ياك درت لنا ال retard حبيبنا يا صاحبي. يا active مورا active. عاود رجعها يا جمال، عاود اغلقها. ما تغامرش فينا يا بالقاسم. هاي مخروبه في حومتك خويا، هاي في حومتك مخروبه هالما. ان شاء الله ربي واحد. يا الزو انت كاميو ما تجوش. دولة للعنصرية. هاي فتح الطريق. هاي اسمع انا هنا حتى خليني نهضر معاك. كنعرفوا بنحشيها. ما نحشيك حتى نجي. بالك ما يحشوها لناش بصح ما يقيدوها لناش. الوزيرة وجاز دوكا مقبيله، الوزيرة وجاز مقبيله على حراقه. جالس البلدية. ايه ايه هروح. هو جاي من اسمه من الإخبارية. الله عبدو. يطلع وكيف نجيبو كارت نجيبو كارت نروح نجيبو كوارت اخرين. وكيف واش تجوز واش لا لا خلاص الكريز ما كاش. راهو جاي من باريس. خلاص نستناو من بعد نولوا. ايه قارينا ليها. ما تحب نجوزك كاري كيما الدار. ولا غرسه. دبر راسك هم نجوزك كاري كيما الدار نجوزك. روح ريقل دوك شي هكذا يجي بيبي. صح. ما هم جايين في الطريق. زعما يجي رئيس البلدية يجيب لهم زيتو كان ما تقول لهم في ال live خويا. يا ودي يا خوتي مغبونين الماء كلش. فاحنا ما لقيناش باش ندوشوا. ها هو انتم خاطيكم باين. ما كاش انا عارف. هاك تعرق هاك دوش بالعرق يا خو. كيفاش نديروا؟ ما نصوروش la police. الدولة ما نصوروهاش حنايا ما تخافش. ما تغطيش وجهك. البحرين ولا الدوم غلقوا الطريق من بعد راح يفتحوها. اهدر معاهم، ما هدر معاهم اكفر الله. الدوم ما كاين والو، غلقتوا الطريق شوف غلقوها في حراقه. غلقوها في حراقه ما تفتحتش الطريق، جاو الدولة ما تفتحتش. غلقوها في Saint-Pierre، جاو الدولة ما تفتحتش. غلقتوها في حشوها لهم زوج كلمات. يا البغوله. حشوها لهم زوج كلمات. حشوها لهم زوج كلمات. حشوها لهم زوج كلمات. زوج كلمات فتحوا الطريق، دوك يجي الشهر والله ما يجي. اقسم بالله. سولها ياك ما تقول لهم في ال live. الماء ثم الماء. احنا ما عندناش عنصرية خويا، ما عندناش عنصرية. انا كاع كيف صب ياك ما تقول لهم. هادو اللي غلقوا الطريق والزبي كيف كيف. هادو يا خو سورة تاتا ما هدر معاهم سورة. نقول لك انا يدور الطريق كملوا غلقوها ولا نفتحوها؟ كملوا غلقوها ما نفتحوهاش وغلقوها. هدر معاه. ايه هاي جاك جا هاوليك تامك بهارب خواف جاب الدولة هرب، جا الدولة هرب يا السورة، جا الدولة هرب هذايا هاوليك خواف ما قابل والله ما قابل تمرك. وحدي انا كنت نغلق الطريق ما كنتش نغلق الطريق. معمر خرا فاقوا لك يا فاقوا لك. ايه فهمني. لا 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 يجي عندي نيكا نيكا غير وجد البريد اشر عليا اشر عليا اشر عليا. شوف هذا يشر عليا واش شاف. السيد الرئيس تبون ذبحوا كاع. يا وسمع جمال خويا ما ديروا لنا 6 في 7 تطلقوا الفوق تحبسوا هنا، تحبسوا هنا تطلقوا مليح. يا خو no no فهمني مش تحكوا هذوما الفوقانيين هذو لم يشوفوا، هذو لم يكلم يا جمال. كيف في الكلام جمال خويا؟ احنا ما عندناش يا وحشوها لنا بزوج كلمات وفتحنا الطريق. ها الناس كاع فاقت لنا الرادك هنايا الرادة زوج كلمات فتحوا الطريق حشوها لنا صحتكم. يعني تفتها راه خصك direct l'officiel او بدا الصورة وبدا نشوف نبدا نصور الصورة. تعاونوا تعاونوا هيا تعاونوا تعاونوا. مخالفة كاع راهي تسرى. ها جيبوه ندول مختار خويا واش تقول لهم؟ خاطيني وخاطيهم. خاطيني وخاطيهم انا زوج كلمات حشاوها لهم فتحوا الطريق. حنا بكري ماشي هكذا. لا ولا لا يا يما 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 روح روح اسمعوك في ال live، نسمعوك في ال live.